مساء الخير، ازيكم يا اصحابي؟ انا بيبو، هعمل معاكم طيارة بتطير وسهلة بأي ورقة في البيت. هنقسم دول 2، بعد كده افردوها، ودي انا هعملها كده بعد كده اعمله كده علشان تكون عاملة زي كده. بعد كده التانية نفس الموضوع، فلازم يكون هما الاتنين مظبوطين. بعد كده تجيبوا دي، هنعملها كده كأنها زي دي، بس لازم اعملوا الجزء حلو عشان تطلع الطيارة جميلة يا صحابي. ودي بتكون من أي ورقة. عايزين تشتروا ورقة فلوس كام اشتروا. بعد كده عارفين دي يا صحابي هنتنيها ورا، بس خدوا كل وقتكم عشان دي لازم تكون مظبوطة في التانية. لو انتم بنيتوا اي غلط ابقى صلحوا. بعد كده هنقلبها دي كده، دي هنعملها كده والتانية نفس الموضوع. وكده هنيجي من ورا. عارفين دي ما حاسبة عشان دي ممكن تتقطع، اتنوها قد ما هي تقدر. بصوا اتنوها زي ما هي تقدر، ولازم يكونوا كلهم متساويين. دي كده، دي هنعملها كده. خدوا كل وقتكم. زي ما انتم شايفين. بعد كده دي هنعملها كده نصين، شايفين؟ والناحية التانية نفس الموضوع نصين. خدوا كل وقتكم. دي كده الطيارة حلو. عارفين بقى كده اتنوها تانية صغيرة. ادي الطيارة. باي باي يا اصحابي.